السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حياكم الله أحبائي الأعزاء. وكالعادة وقبل ما أبدأ لابد من الصلاة على النبي. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. أحبائي الأعزاء، فيديو اليوم فيديو غزال بزاف بزاف. للأسف جا معطل، المفروض كان ينزل في رمضان، ولكن للأسف ما توفقش أنني ننزله في رمضان. هاد الفيديو المحل ديال الأحذية محل رائع، والسلعة اللي فيه غزالة بزاف بزاف. كنقول لكم بعدا عواشركم مبروكة ويدخل عليكم زعما الله يجعل لكم صيامكم وقيامكم مقبول عند الله، وكل عام وانتم بخير. البنات، هاد المحل فيه سلعة غزالة ابتداء من 50 درهم وانت طالع، يعني كيرضي وكيلبي رغبة ديال جميع الطبقات الاجتماعية. ما شاء الله المحل متول، يعني ما تحتاج انك تحير او لا شي حاجة، كل شيء واضح، كل شيء باين. السلعة محطوطة بواحد الطريقة غزالة كتريحك في العين، كيخليك انك تكتشف شنو كاين بلا ما تحتاج انك يعني تبذل شي مجهود. كل شيء واضح كأنه لوحة فنية. انا من الناس اللي كنحماق على السلعة ديال الاطفال الصغار، وخاصة في هذا المحل كاينين شي موديلات يعني رائعين جدا بزاف بزاف. كتمنى انت براسك كون رجعتي صغير باش تلبسهم. يعني ما شاء الله موديلات كتفكرنا بايامنا فاش كنا صغار. كاينين موديلات جداد رائعين، شوية على سبرديلات ما شاء الله شحال فنين، صنيدلات. يعني هنا تلقاي الشتوي تلقاي الصيفي، يعني ممكن الناس اللي كيبغوا ياخذوا يشريو للشتا يعني على اتساع. يعني كاين موديلات زوينين. عجبني هذا الموديل بزاف، هو موديل واحد اخر غيبان دابا. هما هاد الموديلات هادو خلاوني بالعقل، زوينين بزاف السبرديلات هادو، اولا هاد ما عرفتش شنو كيقولوا ليهم، المهم حنا نقول عليهم سبرديلات زوينين. يعني ما شاء الله المحل منظم بواحد الطريقة كيخليك انك تشوف السلعة كاملة بكل وضوح بكل اريحية. فينكم يا ناس لا، فينكم يا ناس الرباط. هاد المحل جاي في واحد المنطقة اللي يعني ممكن ناس الرباط يجيو يتقداو، الناس ديال سلا. فينكم يا بنات حي كريمة، حي شيخ فضال، سيدي موسى. يعني هاد المحل جاي في ال centre ديال سلا، جاي في باب بوحاجه حدا marché central، تحت ادارة الاحباس والشؤون. إدارة الأحباس والشؤون الإسلامية. يعني العنوان واضح وضوح الشمس في نهار جميل. ما كاينش اللي يقول لك أن العنوان ما باينش، العنوان واضح، جاي في واحد المنطقة اللي هي معروفة بزاف. الناس ديال الرباط غيلقاوه بسهولة، الناس ديال سلا مدينة، سيدي موسى، باب مريصة، يعني كاع المناطق اللي تما كاينة القرب راه باين وواضح هذا المحل. كما كتشوفوا معايا التنظيم كيفاش يعني مقاده السلعة كتبان. خصوصا انا من الناس اللي كيعجبهم الاحذية الصغيرة ديال زعما الاطفال، واضحين غزالين، واحد ينسيك في واحد، اثمنه مناسبة كترضي جميع الاذواق. كنقول الهضرة وكنعاودها كنأكد عليها. غنخليكم انكم تكتشفوا هذا المحل وتشوفوه وتعرفوا على السلعة اللي فيه، ونتمنى انكم تمشيو ليه، واللي تقدم منه يخلي لي تعليق يقول لي راه عجبني المحل. وحتى الا مشيتو قولوا حنا جينا من طرف سهى الاعمال اليدوية، راه كاين واحد التخفيض بالنسبة يعني تخفيض زويون. ما تنسونيش البنات بالاشتراك في القناة لمن لم يشترك، ما تنساوش البصمة اللي هي ال like، تعليق اسفل الفيديو. خليكم تكتشفوا هذا الفيديو وتكملوه، ونتمنى من الله ان يعجبكم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كل يشاركني باي الموديل اللي عجبو، كل يقول لك اش من الموديل اللي عجبو. انا بعدا عجبوني شي 6 الموديلات هنايا واعرين بزاف ما شاء الله تبارك الله.